السلام عليكم. حتكون فيديوهات صغيرة عن حل بعض التمرينات تكملة لفكرة النهايات والاستمرار. أول تمرين ححله هو عبارة عن تمرين سادس صفحة 68. أنا عندي f x هي sine 3 x على x وبدي نهايتها لما x على صفر، علما أنه مجموعة التعريف هي r ما عدا صفر أو r نجمة. مشان حل هي لازم ما أنسى شغلة، أنه نهاية sine زاوية على الزاوية نفسها لما الزاوية تسعى إلى الصفر تساوي الواحد. بعرف إنه هي مكتوبة x، بس أنا عم أقول هيك لأنه مو شرط يكون المتحول x، ممكن يكون في متحول تاني. فمعناتها نهاية sine زاوية على الزاوية نفسها لما الزاوية تسعى إلى الصفر هي الواحد. عم مهد بصراحة لفكرة بدي أعملها. لاحظوا هون sine 3 x على x وال x تسعى متمائلة للصفر. هلا منطقيا لازم تكون الزاوية اللي فوق نفسها اللي تحت، بس اللي تحت عندي أنا x. طيب شو بعمل حتى طالع الزاوية فوق مثل الزاوية تحت؟ هون بعمل شيء اسمه تغيير متحول، يعني بفرض إنه ال y تساوي 3 x. معناتها ال x شو هي؟ معناتها ال x هي ال y على 3. حلو هذا الكلام. طيب أنا النهاية لوين بدي آخذها؟ بدي آخذها لما ال x تسعى إلى الصفر. طيب لما ال x تسعى للصفر يا ترى ال y لوين بيكون؟ يسعى. فال y لاحظوا هلا عوضوا هون، إذا ال x هي تسعى إلى الصفر فمعناتها ال y كمان تسعى للصفر. طيب معناتها صار فيني أكتب f x بهذا الشكل، f x يساوي اللي هي كانت sine 3 x بالبداية على x، صار فيني اكتبها بالشكل الجديد sine محل 3 x هي صارت 3، صارت y عفوا، إذا sine ال y على y على 3 مثل ما أخذنا إنه ال x هي y على 3. طبعا البعيد بالبعيد والقريب بالقريب حتصير 3 ب sine ال y على y. هلا طلعت معي sine زاوية على الزاوية نفسها. حلو هذا الكلام. لما باخذ هلا نهاية f x لما ال x تسعى إلى الصفر، معناتها نهاية الكسر الأصلي sine 3 x على x لما ال x تسعى إلى الصفر، معناها مين هو؟ هو نهاية الكسر اللي طلع معي، يعني limit 3 ضرب sine ال y على y، علما انه ال y يسعى الى الصفر، مشان هيك طلعت انا ال y لوين تسعى. بما انه عندي 3 ما لها علاقة بالنهاية لانه الثلاثة عدد غير مرتبطة بأي متحول، فثلاثة بتطلع برا، ضرب نهاية sine ال y على y لما ال y تسعى للصفر. لاحظوا هلأ نهاية sine زاوية على الزاوية نفسها لما الزاوية تسعى إلى الصفر حصلت عليها، وهي نهايتها شو؟ أنا حاكي عليها قبل هلأ، قلت إنه هي نهايتها هي 1، فصار الجواب 3 ضرب 1 يعني الجواب 3. هي أول فيديو مختصر إن شاء الله تعالى، وبنشوفكم بفيديوهات الجاية.